تكونوا بيان ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. الوغ اليوم ان شاء الله غنبدا معكم لي كاتو تاع العيد، حلويات العيد. كوم بروميير ريسيت خيرت لكم المشوك على طريقه تقليديه، على طريقه زمان. المشوك معروف انه بزاف ناس يحبوه ونحبوه كامل كيكون حاضر معنا في الطاوله تاع العيد. بسم الله نبداو بالمقادير تاع المشوك. عندي هنايا 3 كيلات ممسوحين تاع المكسرات، كل واحد يستعمل حسب مقدوره، اللي يحب يستعمل كاوكاو يستعمل، اللي يحب يستعمل لوز يستعمل. عندي هنايا كيلة تاع السكر موان دوا ناقص اصبع. عندي هنايا 50 غرام تاع الزبده، وهنايا رشه تاع لافاني، وعندي هنايا الصفر تاع ولاد الدجاج. الصفر تاع ولاد الدجاج حسب الحاجه. بسم الله نبداو طريقه التحضير. جبت هنايا جفنه باش نخدمو اليز. نبداو بهذوك الكيلات تاع المكسرات حتى نكملوهم كامل. نزيدو عليهم هذيك الكيله موان دوا ناقص اصبع تاع السكر، ونزيدو عليهم رشه تاع لافاني باش يجينا بيان وبنين. ونبداو نخلطو كامل هاد المكونات باش يندمجوا في 3. اللي قلت لكم درت 3 كيلات، نعاود نذكركم تاع لي كونكاسي، كيله تاع السكر ولافاني. نخلطوهم بيان باش يندمجوا لنا مليح. بعد ما دخلنا بيان هذاك السكر ولافاني ولي كونكاسي يندمجوا مليح، نزيدو عليهم هذيك 50 غرام تاع الزبده اللي ذكرتها لكم في المقادير. ونواصلوا الخدمه ديالنا. ندخلوا كامل هذيك الزبده في هاد لي زانغريديون. هكذا حتى تدخل كامل معنا بهذا الشكل. حطوها كامل. في هذه المرحله هذه نجو نزيدو الصفر تاع ولاد الدجاج، نزيدو غير بالحبه باش لاباط ديالنا ما تجيناش جاريه. وندخلو كامل هاد الولاد الدجاج مع هاد لي زانغريديون اللي عندنا. نزيدو الحبه الثانيه تاع الصفار تاع ولاد الدجاج. كما قلت لكم نخدمو غير بالحبه باش ما يغلبناش ولاباط ديالنا ما تجيناش جاريه. سورتو البنات المبتدئات اخدموا غير بعقلكم وبالحبه باش تحصلوا على نتيجه مليحه. ندخلو كامل هذاك الصفر مع لي زانغريديون. لا فارس ديالي مازالها ناشفه شويه، الوغ نزيدو الصفار الثالث ونواصلوا بلا ميم ميثود. فوالا بهذا الشكل نجبدو توجور جوانب. هذه هي لا فارس ديالي بعد ما طميتها. بالنسبه لهاد لا فارس رفدت لي هذوك الصفار تاع حبيبات ولاد الدجاج في 4 كما وريتهم لكم في المقادير. سا ديبون لو فوليوم تاع حبه ولاد الدجاج كيفاش تكون. كاينه حبه ولاد الدجاج صغيره وكاينه حبه ولاد الدجاج كبيره. فوالا هاوليك الشكل اللي تحصلت عليه. هذيك لا فارس ديالي طميتها كامل. بديت نفاصوني هنايا حبيبات تاع المشوك كما راكم تشوفوا. كل حبه وزنتها 35 غرام. نزيد نوزن معاكم. راهي زايده شويه، نقصوها حتى نتحصلوا على 35 غرام. فوالا ندوروهم بيان، نفاصونيوهم بيان باش تجينا الحبه متحوفه. ويكون في علمكم انه المشوك كي ندخلوه للفوغ راه راح يزيد يتنفخ معانا. فوالا بهذا الشكل. ونتحصلوا على اون بول شابه. نكمل كامل الحبيبات تاع المشوك نعطيهم شكل شباب ونرجع معاكم. بعد ما كملت فاصونيت كامل الحبيبات تاع المشوك تاعي كما سبقت ليا وقلت لكم اني وزنتهم 35 غرام للحبه. هنايا عندي بلون دوف، وهنايا عندي لي كونكاسي مرحيين شويه خشان بارابور لي كونكاسي الاولين اللي خدمنا بهم لا فارس. نبداو نطرومبيو الحبيبات تاع المشوك ديالنا في البلون دوف بهذا الشكل. نقطروهم بيان، ما نخلوهمش يسيلوا، ونرمدوهم. فوالا بهذا الشكل نرمدوهم في هذوك لي كونكاسي، نرمدوهم مليح بهذا الشكل. نغطسوهم مليح حتى يتعمروا كامل، ونحطوهم في لاكيسات. معروف انه المشوك يطيب في لي كيسات ديالو. فوالا بهذا الشكل كما راكم تشوفوا.
ننصحكم باش تستعملوا لي كيسات هادوما اون بابي، ما تستعملوش لي كيسات دوري ولا ارجونتي باسكو يتحرقوا في لو فور، ولا تستعملوا هادوك البيوطه السامبل. نزيد معاكم حبه نترومبيوها بيان في لو بلون دوف ونقطروها مليح، ونزيدو نرمدوها في هادوك لي كونكاسي اللي قلت لكم رحيناهم مخشان. فوالا بهذا الشكل حتى تتعمر كامل وتتغلف. كاين بزاف ناس يحبوا الكاطو تاع المشوك سورتو في العيد، يشبح لنا الطابله. مو بيرسونيلمون نحب بزاف لي غاتو تراديسيونيل في الاعياد، ما نحبش هذوك لي غاتو بريستيج، كل حاجه في بلاصتها. فوالا نرمدوها بيان ونحطوها في لاكيسات بهذا الشكل هذايا. فوالا نكمل كامل هاد الحبيبات ديالي تاع المشوك في البلون دوف، ابري نترومبيهم بيان في لي كونكاسي، نرمدهم مليح ونحطوهم في لي كيسات، ونتلاقاو بعد ما نكملهم كامل. بعد ما كملت رمت كامل الحبيبات ديالي تاع المشوك وحطيتهم في لي كيسات، درتهم هكذايا في ان بلاطو، حطيت لو بلاطو وحطيت فيه ان بابي كويسون، وشعلت لو فور ا لافونس على 160 درجه. كيما على بالنا كامل انه المشوك ما يشدش معنا وقت بزاف في الطياب ديالو، ماكسيموم 20 دقيقه يتحمر ليجيرمون ويطيب معنا بيان دوغي. قبل ما ندخلو لو فور عندي هاد الاداه هاديه، هاد لوتي هدايا اللي يتباع عند دوزان، عند اللي يبيعوا دوزان تاع الكاطو. وندير في الحبيبات تاع المشوك ديالي ثقوب، نثقبوهم غير ابان، ما نابويوش بزاف باش الحبه ما تتفلقش. فوالا بهذا الشكل اتقبوا ودوروا هكذا غير خفيف غير من الفوق. درت هاد الثقوب هادوما باش كي نعسلو هاد الحبيبات تاع المشوك العسل يدخل للقلب تاع الحبه ويجينا مشرب من الداخل. نكمل نثقب كامل هاد الحبيبات ديالي ونحطهم في الفوغ يطيبوا. بعد ما طابوا الحبيبات تاع المشوك ديالنا شوفوا كيفاش خرجوا بيان دوغي، طابوا ما شاء الله. عندي هنايا العسل وعندي هنايا لا سوريس كونفيت. نبداو نشربوا هاد المشوك ديالنا بالعسل غير من الفوق. فوالا غير بهذا الشكل. نزيد معكم حبه ونديروا لهم لا ديكوراسيون ديالهم. فوالا نديروا لهم لا سوريس كونفيت من الفوق هكذا بهذا الشكل. حطوها بيان باش تلصق معنا هكذا بهذا الشكل. اون ديكوراسيون شابه و سامبل. نكمل كامل هاد الحبيبات ديالي نشربهم بالعسل ونديكوريهم بلا سوريس كونفيت، ونتلاقاو في صحن التقديم ان شاء الله. هاوليك المشوك ديالنا بعد ما طاب ووجد خرج ما شاء الله بيان فيني ومتحوف، ميم ريحته راهي دايره حاله. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هذا هو المشوك ديالنا على الطريقه التقليديه بعد ما وجد. خرج ما شاء الله متحوف وبيان بريزونطابل. فوالا كيما راكم تشوفوا ريحته راهي دايره حاله. هاليك نوريكم من قريب كيفاش جانا. هاوليك الشكل ديالو النهائي. نقسم معكم حبيبه نشوفوا كيفاش جا من الداخل. بسم الله ما شاء الله جاي تقسم وحده وخفيف وما من الداخل معسل. فوالا كيما راكم تشوفوا قلبه مشرب بيان من الداخل ومعسل. فوالا وانايا عندي طبيعه الحلوه تاعي تاع العيد، لي غاتو تاعي تاع العيد ما نبداهمش على بكري، نبداهم كي يبقاو لنا 5 ايام ولا اون سيمين هكاك ابوبري باش الكاطو ديالنا يكون فريشك كي نهدوه لحبابنا وكي يجونا ناس ونسربوه لهم ياكلوا حلوه طريه الله الله وبنينه. هذه هي الوصفه ديالنا لنهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. نتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديده مع حلوه تقليديه جديده. مع السلامه.